اطلع علي، قلت لك اطلع علي. رح تضلك هون المساء ورح تنامي هون، وما تنسي تحاولي قتل شتال، ورح ناخدك على اخوي علي بكره. طيب لا تخليني ابلش اسب اخوكي علي. بكره عندي كتب كتاب، اطلعي عم بتشوفي شو رح تعملي. رح تاخدي الذهب وتهرب كان مرة؟ لا، ما رح نعمل مراسم الذهب هاي المرة، أنا وما تتزوجنا بدون ما نخبر عيلته. غريب يا سلطان، هالمرة ما خطبتي وهربتي. قررت هالمرة أتزوج وأستقر. أنت بتحبي مارت؟ ها؟ شو هاي غرفتك؟ كتير حلوة والله. لا، هاي غرفة بنت عمتي اللي ماتت قبل شهر. ها أخي بامير كان مخبرني، أمها قتلت بنتها، وهي كانت هي محاولة إنها تقتلك أنتي أصلا، مو بنتها، مو هيك؟ لهذا السبب قال لي الرجال كارا هذا الشي. شو قال لك؟ لو كان كارا قبل شهر ما كان روح دقيقة معي. حتى هوايتي الجديدة هي انه اساعد الناس وغصبا عنهم كمان، ما بعرف شو هيك قال لي اشياء. كيف فهمتي؟ هيك حسيت. بس انا مو محتاجة ولا حدا انه يساعدني، لهيك بدكم تتركوني هلا وانا بدي كمان اروح. يلا. هنيك رجال عم تخليهم يحوموا حواليك، يعني شو يعني مو محتاج حد يساعدك؟ لك انا ما نصبت على ولا حدا. الذهب يلي بيلبسوه بالخطوبة هو للبنات، الذهب اللي بيلبسوه للبنات بأي خطوبة يا سلطان؟ كم خطوبة انت عملتيها؟ انا راح اروح هلا، نامي وما تلفي اعصابي وما تحاولي تهربي، رح اقفل الباب ليكون بعلمك. يلا نامي. اوف.